طبخ ام صالحين. اليوم جبت لكم واحد الوصفة هايلة وهي شوربة vermicelle بواحد الطريقة جد بسيطة وبنينه. نبدا على بركة الله. حكمت الكوكوطه تاعي، عفوا، حطيت فيها 3 مغارف حتى 4 تاع الزيت، نحط فيها حبه بصل تكون كبيرة مسكرفجه. حطيت البصله تاعي كيما قلت لكم لازم تكون كبيرة باش تعقد لنا المريقه تاعنا. نحط هنايا شوية تاع اللحم، تقدري ديري الدجاج، ورانا نقليو فيه مع البصل. نزيد حبه طوماطيش مصبره تكون كبيرة، طوماطيش مرحيه تاع الحب عفوا، مع 2 مغارف تاع طوماطيش مصبره. نقلي، نحط الحميصه تاعي الا طايبه ما تحطوهاش، دوك انا تاعي ماشي طايبه. نحط كمية تاع الحشيش والقزبر، راني نقلي. ندير الملح، ندير شوية تاع العكري، شوية تاع فلفل كحل، شوية تاع الكزبر، وشوية ندير شوية تاع قرفه. انا ما عنديش القرفه تاع العود، درت شوية غبرة. ونقلي الخليط تاعي مليح، نغطيه ونخليه يتقلى لي مليح. ونزيد شوية هنا راس الحانوت ونغطيها ونخليها تتقلى لي واحد 10 دقائق. نزيد هنا حبه تاع البطاطا، حبه تاع قرعه نقسمها نحطها كيما راكم تشوفوا، وحبه تاع زروديه. انا درت 2 حبات لانه الزروديه تاعي صغيرة. ونزيد حبيبه صغيرة تاع البطاطا كيما راكم تشوفوا، لا عندك كبيرة ديري حبه وخلاص. نقليها كيما قلت لكم ونخليها قلت لي مليح كيما راكم تشوفوا. اللي حبيتوا الشوربة تاعكم تجيكم حلوة قليوها مليح. دوك واش ندير، نمرقها بالماء سخون ونغلقها ونغلق الكوكوطه تاعي ونخليها واحد 20 حتى 15 حتى 20 دقيقة. طابت لي الخضرة، طاب لي كلش. دوك نحي هذيك الخضرة زروديه البطاطا والقرعه، نحيهم ونعاود نرجعهم. حطيت الخضرة ديالي نعاود نرجعها في الكوكوط تاعي هاذيك ونخليها. انايا بعد ما قص لي شوية تاع زدت شوية واحد 2 كيسان ولا 3 تاع الماء. درت هنايا كاس تاع ال vermicelle، هاوليك الكاس نديرو لداخل، نحسب 5 دقائق ونطفي عليها. ننسى راس تاع الحار نديرو هنايا ونخليها كي طيب، نقدمها لكم في صحن التقديم بحول الله. الغريبة تاعنا جات الله الله عاقده، والبنه ما نحكيلكمش بنه زمان. نتمنى حبيبتي تجربوها بهذه الطريقة. ما تنساوش ديروا لي j'aime، تابعوا القناة، تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. والى وصفه اخرى بحول الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.